طلب السحب مرفوض والحساب يغلق. Imaginez معايا تا شهر كامل ولا 20 يوم وانت تخدم على الحساب تاعك الممول، وبعد كي تجي تطلب السحب تصدمك بالرفض واغلاق الحساب. ما احنا رانا نديرو في غلطات بجهل منا كمتداولين. خلينا نعطيكم الاسباب اللي تجعل شركات التمويل ترفض لك طلب السحب. اول سبب وهي قاعدة ال consistency او الاستمرارية، أن الشركة تقول لك لازم الأرباح تكون موزعة. السبب الثاني وهو مشكلة ال IP address، يمد حسابه لصاحبه يضرب عليه طلة، هنا الشركة راح يجيها alert باللي تم تغيير ال IP تاع الحساب. السبب الثالث تغيير نظام التداول، strategy shift، انه تبدل style تاعك تاع التداول. شركة التمويل هي جمعية خيرية، راهم يحوسوا غير على الغلطة باش ما يخلصوش. تداول بنظام، حافظ على ال consistency وما تبدلش استراتيجي تاعك. وفي الاخير قولوا في les commentaires اذا كانت عندكم مشكل مثل هذا اللي نستفادوا منه جميعا. السلام عليكم.